مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحه بخير، نتمنى تكونوا على خير وبخير بصحه جيده. اليوم كالعاده معكم يوميات امين. اليوم بحول الله جينا نحضروا جميع حلوه ديال الكروكي اللي كتجي رائعه، لا في الشكل ديالها ولا في المذاق ديالها. المكونات ديالها بسيطه وسهله، وكذلك طريقه التحضير ديالها. ما عليكم الا انكم تتابعوا الفيديو حتى الاخير، وفرجه ممتعه. المهم كنحتاجوا لهذا الكروكي في المقادير كيف ما كيبان قدامكم. انا خديت العبار بكؤوس العنبه. عندي هنايا كاس مملوء ديال البيض، هنايا عطاني 2 بيضات مع ابيض البيض وحده، والاصفر حسب التبيل التزيين. بنفس القياس خديت كاس غير مملوء ديال الزيت، كذلك كاس غير مملوء ديال السنيده. عندي هنا قشور الحامض للتنسيم، هذه مساله ضروريه لان الكروكي كيبغي قشور الحامض عوض الفاني، واللي بغى دير الفاني هذا كيبقى على حسب الذوق ديال كل سيده. وعندي بطبيعه الحال هنا خماره من وزن 7 غرام، الدقيق على حسب الخليط، دائما هذه هي القاعده. المهم دابا غندوزو على بركه الله باش نتابعوا جميع طريقه التحضير اللي كذلك سهله وبسيطه. ما عليكم الا انكم تتابعوا الفيديو حتى الاخير، وفرجه ممتعه. دابا غندوزو على بركه الله باش نتابعوا جميع طريقه التحضير. انا خديت هذا الخلاط هذا الطراب هذا، ممكن تستعملوا الطراب ديال العصير. المهم هذه الخطوه راه ضروريه حيت هاد العناصر خصها تخلط جيدا، يتضرب لينا البيض جيدا الا بغينا هذا الكروكي يجينا رائع. المهم انا خديت البيض ديالي، غادي نضيف عليه سنيده، نحاول انني نضرب هذا الخليط. المهم اللي بغيت نقول لكم انه ضروري اننا نضربوا هذا البيض جيدا حتى يبيض معنا هذا الخليط ويرغوي. عاد بعد ذلك غنبداو نضيفوا الزيت بشويه بشويه مع التطراب حتى يصبح هذا الخليط هذا ليس ويكون بحال الشكل ديال الكريمه. بعد ذلك ندوزو للخطوه الماجيه. المهم كيف ما كيبان قدامكم الخليط ديالنا راه بدا يبيض. دابا غادي نبداو نضيفوا الزيت، وغادي المهم كيف ما كيبان قدامكم الخليط ديالنا كيصبح على هذا الشكل، راه كريمي. دابا غادي ندوزو دابا باش نصبوه هذا الاناء هذا باش ندوزو نضيفو عليه الدقيق. الاناء رانا وضع به الملح. دابا غادي نصب هذا الخليط هذا، هانتوما كتشوفوا الخليط راه داب ديك السنيده وانسجمت مع البيض كيصبح ليس. هذا هو الدور ديال هذا الخلاط هذا، راه يساعدنا في هذه العمليه هذه. وهذه الخطوه راه مهمه باش ينجح معنا الكروكي ديالنا. دابا غادي نضيف ليه بحول الله الزيت ديال الحامض، ونبدا نضيف الدقيق
شويه بشويه، راه مغربل. هنا عندي 300 غرام. انا غادي ندخل الدقيق ديالي، نضيفوا هذاك الكيس ديال خميره الحلويات مع الدقيق. صدقوني هذا الكروكي راه كيجي رائع لشرب القهوه، كيجي مع القهوه خاصه، من الحلويات المفضله عندي. المهم انا غادي نخلط نشوف شحال ديال الدقيق خدا ليا هاد الكروكي هذا. المهم خليكم معنا حتى نرجعوا من بعد. المهم انا خلطت العجين ديالي، الكروكي ديالي خدا ليا 400 ديال غرام. العجين خصو يكون رخو، ما يكونش مجموع. هذا كذلك سر من اسرار نجاح الكروكي ديالنا. دابا انا غادي ننظف يدي، غادي نحاول انني نقسم هذا الخليط لجوج ديال الحصص باش نعمل منهم جوج ديال الحرابل، وهانتوما معايا. المهم انا بعد ما قسمت العجين ديالي لجوج ديال الحرابل، دابا غادي ندوز باش نشكلهم في الطاوه ديالي على هذا الشكل هذا. نحاول ما امكن انني نبسط هذا الحبول بالكف هكايا، غير بالاصابع، ما نخليش العلو ديالو نقاد ليه الجوانب. ندوز ايضا نشكل الحربول الثاني اللي عندي. ونبسط نقادو ليه الحجم ديالو يكون متساوي. على هذا الشكل هذا. دابا غندوز الخطوه الثانيه. غادي ناخذ اصفر ديال البيضه، ضفت عليه واحد الملعقه صغيره ديال الحليب، غنضيف انا في عوض انني غنضيف القهوه باش يعطينا داك اللون الجميل، انا غنضيف ليه واحد الملعقه ديال صوص كراميل كتعطيه لون وكذلك طعم جميل جدا. جربوا هذه الفكره هذه وان شاء الله غادي تنال الاعجاب ديالكم. المهم انا غادي ناخذ وقتي انني نخلط هذه البيضه مع هذا الكراميل وندوز ندهن الكروكي ديالنا، وهانتوما معايا. المهم كيف ما كيبان انا راه دابا دهنت الكروكي ديالي، نحاول انني ندهنو من جميع الجوانب. شوفوا اللون ديال هاد الصفر ديال البيض كيفاش ولا ملي درنا ديال الكراميل، احسن من القهوه، كيعطي لون جميل. المهم انا غادي ندهنو جيدا. وغادي ندوز نشرط هاد، يعني هاد الزين كيبقى
اختياري. صافي دابا انا غادي ندخل الكروكي ديالي للفران، وهانتوما معايا ملي يطيب ان شاء الله نشوفوه على طبق تقديم. المهم كيكون هذا هو الكروكي ديالنا بعد ما خرجته من الفران، كيجي اللون ديالو جميل. المهم انا دزت وبديت كنقطع فيه. السمك ديالو نتوما كتحكموا فيه، كل واحد كيفاش كيبغي السمك ديالو، واش يبقى عريض او رقيق. المهم انا خديت هذا الحجم هذا، قطعته على هذا السمك. المهم الكروكي ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا. في العاده انك تنتظري ليه حتى كيبرد، وكتوضعيه في واحد العلبه وكتقدميه عند الحاجه اللي يشرب الشاي او القهوه. ولكن انا غادي ندوز مره اخرى، غادي نعاود نحمرو لانني كنفضلوا انه يكون شويه مقرمش. المهم نتوما غادي تخليكم معنا حتى تشوفوا الكروكي ديالي بعد ما نعاود نحمرو مره اخرى على طبق التقديم. اذا نتوما تمشيو فين، خليكم معنا البنات. كيكون هذا هو الكروكي ديالنا بعد ما خرجته من الفران، حمرته للمره الثانيه. كيجي على هذا الشكل رائع رائع، لا من حيث اللون الجميل ديالو وكذلك من حيث الرائحه وكذلك المذاق. المهم هذا الكروكي هذا كيجي شبيه بالفقاس، ولكن هذا نوع اخر كيتستعمل عاده لشرب القهوه. غير جربوه ان شاء الله غادي ينال الاعجاب ديالكم. المهم البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا، عاده الكروكي كتكون التقطيعه ديالو عريضه تقريبا الحجم ديال هاد جوج ديال لي مورسو. انا ما فضلت انني نقطعو على هذا الشكل هذا. المهم كل واحد على حسب الرغبه ديالو. المهم البنات كيف ما كنقول دائما، اللي عجبو الفيديو ديال اليوم يعمل لنا لايك، واللي اول مره كيزور القناه ديالي يدخل ويشترك ويفعل الجرس باش يوصل الجديد ديالنا. وما بقى لي في اخر هذا الفيديو الا نقول لكم عيد مبارك سعيد، الله يدخل علينا وعليكم بالصحه والعافيه، والى اللقاء فيديو جديد بحول الله. السلام عليكم. Thank you.